تابعيني و شي راسي بهاد الهضره فين ما نجلس معاك بقا فين غنبقى واقف شنو غندير؟ فين غنهضر معاك فهاد الموضوع تقول لي واخا قولي لي شنو غندير؟ ماما ولات كتشك فيا فين غادا عارفيني كنجي عندك كتشك فيك حيت دابا معايا انايا كتقول لي ما عنديش فلوس كان شي واحد عنده الفلوس كون امك دغيا لصقاتك معاه وشنو غندير؟ كتقول لي ما غتبقي تابعه هو ما نعرف شنو كيدير امك شي نهار غنمشي غنهز من دارهم غن احترم وقال راه ماما هادي عرفتي ماماك وكيف كنت احترمنيش انا حيت ما عديش انا ما عديش مش احترمني ايوا شنو غندير نبقاو بحال هكا راه هذا الخروج تيحل الله تيحل الله بزاف هو اللي دار لي هاد المشاكل لا حول ولا قوة بقى فيما نهضر معاك قول لي حسي حم الله دابا انت واش باغاني باغاك ايوا علاش انا غنبغي امك تبغيني انا انت اللي باغاني ولكن ما يمكنش انا شنو غنبقى الوسط انا نختارك انت ولا دارنا ولا شنو غندير وما عرفتش ما كاينش حل دابا ما كاينش حل شنو غندير ايوا فكر فكري انت دابا اللي عندك المشكل مع ماما انا ما عنديش مشكل انا غنمشي نهضر معاها غتولي جاري عليا ولا ما عندي باش غندخل عندها انا ما فكر والله خير ما غندخل انا ما بقيتش قادر نهضر معاهم في هذا الموضوع قلت لي غنحبس عليك حتى نخرج ما بقيتش غنخرج شنو هو تحبس لك خروج ربي تندخل نخرجك من وسط منا اش كتخربقي زوين هاد ودابا فكر لينا فشي حل صافي يلا تنبان نشوف الحل لحظه يلا نمشيو نجيبو شي دواء يلا ليلى الليلى يا ليلى ليلى الليلى ليلى واش صافا شي مزيان هانيا وجلسي سنه وجلسي هنا شنو العياقه زعما ولا كيفاش جلسي فهمتش نهار يا شي نهار غنتفرقع والله يجي غنتفرقع عليك كامل جاش عندي امك علاش داش كتبلبل ليا هنايا جاني انت ما بغيتش تفوت ليا بنتي ما بغيتش دير ليا ما بغيتش دير ليا شاتني كنترزق على الله امتى جات بعدا اه قبيله امتى جات لي الشو هنايا الناس باغا تقدا كل شيء راه بقلاني بوحدي وشنو غندير انا راه قلتها لك وقيله ديك امك باش خرج انا شوفي راه نجيك من الاخر راه ما بقاش ترزق على الله غنخرج للصريخ راه قلتها ليها قلت لها الروسه ما بقاش كيجي غنرجع للصريخه انا غنعاود نرجع لها ثاني ما عنديش مشكل يلا بدينا كنقاد بغا ترجع ما غنرجع امك غترجعني لهادشي ما بغاش بعد عليا ما بغاش تفوتني اختي ديك الام معدك شنو غنديرو ما شنو غندير انا ولاش كتجري على الكليان جات دارت لي الشوا هنايا انا ما فراسيش ما غنخليهاش وعندك تجي دابا تلقاني هنا دير لينا وسيري الله يحفظك صافي سيري تنصونيك في الليل وخرجي عندي صافي سيري صافي سيري عارفاني فين حاطه انا سيري الله يحفظك صافي تهلا جيتي سلام قولي ليا واش مبغاش تفرقي هذاك داك الشنكير لا تفرقي هذاك الشنكير حنا ماشي بالطبقه ديال الشنكير لا الشنكير مسخ انا ما بغيتوش انا بدا كاين داك الشنكير هذوك شي ياخذوا الناس نفس السيناريو لا واش هذاك يتزوجوا به الناس واش الناس تي بالطبقه ديالهم قولي ليا اشنو الفرق لا شوفي شي واحد لا شوفي شي واحد اللي في المستوى ديالك غيضحكوا عليا العائله انا ماما واش انا كبرتي بنت قريتي غتاخذ لي واحد الشنكير ماشي سوق في العائله لا اللي ما غتاخذيش غنقول لك انا جوج كلمات ما غتاخذيش داك الشنكار غناخذو حنا ما منا هو ما تاخذيش دابا علاش ما غتدوش ما غتدوش في الشنكار الشنكار انا ما بغيتوش غير دخلوا لي العائله وبغيتي نهرب معاه بغيتي نهرب معاه لا اما انا ولا هو جوج كلمات غنقول انا ولا هو صافي انا ولا بغيتيه صافي سيري منك لي انا ولا هو باش يضحكوا عليا انا عائلتي ما نضحكوش عليا صافي الشيء اللي غنقول لك الله يهديك شوفي بيني وبينك احسن حاجه درتي سمعتيني غتسالي غتسنيني غنسالي هاد التيبي عندي وغنمشي غنطلع واحد الحطه وغنخرج انا وياك مزيانه ها مطالعش يلا وقفي حداه واش استريلا واش هانيه
عرفتي شناهو تقول شي عيتي دابا شوفي خرجنا خاصنا ندورو نقلبو على راسنا دابا خاصنا ندبرو على شي هاو تعنيت الله يرحم والديك حطها هادير حضرتها على بزز ولكن شو كي جاتنا ناضي ولا ما ناضيش ها ضروري سمعين خاصنا ندبرو على شي هاو تعنيت صافي شوفي راه هو تليفون سمعين كاش تخلي راه واش هاد تليفونو الو خاصني ابل خاصني سمعي خاص تطلقي لي البراءه ديالك براءه خاص تطلقيها لي شوي تبت انت فهمتيني انا شوفي انا غندير هاد اللعيبه هادي هانت انا ما غنخلع لك بنادم بلاتي هانت وغنهز موطوري وغنمشي مزيانه يلا حيد دابا دير لنا سمعي ماشي حيد سميني سيري انت من هنا تبتي لي انا غنجيب الدوره بالموطور دابا وغنجي عاد مزيان صافي سير I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. مابقاش دواش معاك بقات صوناد لك مابقاش داش معاك شي حاجه استنيك عليا اليومين ما فهمتش باش تعرف فيها هي كانت باغي انت تفك منك هاد الطاطا هي خلاتك ما سولت ماما ايوا واش عارفه كانت باغي تفك منك انت فكرتيني باغي نهضر معاك في هذا الموضوع فاش عاد كنعرف مواضيعك انت عارفهم كي دايرين اسمعني بعدا عرفتي واحد الواحد كيتبعني من ايام يعني شحال هادي شكون هو لاباس عليا وكيبقى يتبعني وجا هضر مع ماما وماما قالت لي خذي بكا انا ما باغاش عنده عنده اودي نوار عند عنده واحد الطوموبيل واعر عرفتي الفلوس اللي عنده الفيلا اللي حدانا ياك مالك كيفاش واعر الفلوس اللي عنده واعر باغا كنقول لك زعما كيتبعني وباغيني زعما باغي يتزوج بيا وكي انا ما باغاش ودابا اش كتجي كتقول لي فهاد الهضره ما فهمتش انا وزعما ركز باش تكون في راسك راه كيتبعني سيري سيري هادشي كيف السير وشنو هي هاد الهضره عنده فيلا واعره عنده طوموبيل واعره شنو هي واش منيتك كتهضر ديما كتباني ليا مع داك الشمكار ما بغا تخرجي على راسك انت والله تبغى تخرجي على راسك ما لاقي فيني بات وبغا تمشي معاه كدوري معاه ديما بان ليا راكب معاه في داك الموطور دوري انت وياه صراحه بصح عندك الحق حتى دارنا ضد هاد الفكره وباغيين نتفارق عليه شوف انا نقول لك انا بخيري بخميري عندي الدار عندي عندي طوموبيلات ديالي خدام عندي لوكازيو عندي شركه ديالي باش ما نكذبش عليك بغيتي تكوني معايا مرحبا ولكن الا كان معقول انا ما كيهمنيش هادشي بفلوس انا خصني معقول انا ما عنديش فاش غنكذب عليك الحمد لله راه كلشي كيعرفني هنايا راه كلشي اي واحد غتسوليه كلشي كيعرفني
الحمد لله بداري غتعيشي بوحدك غتعيشي بوحدك في دارك مع معايا انا ان شاء الله مع وليداتنا ان شاء الله و نتمنى انا بغيتي تثقي فيا وتدخلي معايا مرحبا ما عنديش فاش غنكذب عليك انا مرحبا مو. انا قلت لك خصني غير المعقول وصافي وغنبعد حيدو من هنايا نمشيو ندوزو شي قهوه ان شاء الله ونكملو على خير حاجه باقا شغله لي بال شنو هي واش باقا دايره في بالك هذاك خونا ولا لا شكون هو بحال ما نسيتي بغيتي دير راسك نسيتي زعما حسيت ما بقاش في بالي صافي شفت راسي غدا معاه في واحد الطريق غير الهلاك والشبهات وكلشي بنادم تابعني ودارنا ما راضينش عليا يعني ما عندي ما نبقى ندير معاه صافي انا شحال هادي هضرت معاك في هذا الموضوع استري لا نقول لك واحد الحاجه من هنا باش نسالي معاك هادشي كنتي باغاني مرحبا باش نكمل معاك ممكنش نكمل مع وحده انايا ما باغانيش كتفكر في واحد اخر بغيتك تكون معايا انا تبغيني انا حتى انا كنبغيك انت وباغي نكمل معاك انت يعني انا ما وصلت اختاريتك حتى باغيك انت صافي انا الاخر نسيته عندي ما ندير بيه اصلا غدا معاه في الطريق غير تاكده آه. غنبدا في واحد الخدمه علاش راك عارف انا ما كنهضرش مع دارنا وهذه دابا انتي معايا وغتمشي تخدمي وما عندي ما ندير خصني ضروري نخدم راه مصاري فيه كثير كلشي ضربي على حسابي راك معايا دابا ما بغيتش نكثر عليك لا مرحبا على راسي العين قلت لك شحال هذه قلت لك تكوني معايا غندير اي حاجه على قبل واحد خاصني حوايج خاصني بزاف د الحوايج غدا ساليه اه غدا نمشي للبنك ما نخرجش فلوس بان نحط طوموبيل اخرى وغتمشي معايا قولي شحال خاصك باش تخرج لك تنتيا وخذي اللي بغيتي بلا ما نكثر عليك صافي دويش ما بقاش نعاود في الهضره صافي يلا بغيتي نبقاو مزيان حط اللايبات لي عندك لا بغيتي نبقاو مزيان حط اللايبات لي انا نبقاو شي يلا هادي نشوف هادي حط الاداء يوي صار بنت ما يا عليا تتلعبي وصار هاد الليلي دلالي صار ها بنت ما يا عليا تتلعبي لو كان دي جاي يبغي ما يغيبنيش الحال وهمي انك تجي كتبغي وغتعيشي معايا الحب وانا تفارقتي معايا علاش كنت عندي الفلوس غنعرف شنو عندي سمعيني غنحيدو لي داكشي اللي عندو وغنمشي غنسافر انا وياك غنحيدو من البلاد وغنسهل لنا الله ما نبقاوش بوغي لا بغيتي
صوفي و ما غيوقع لنا والو اش بيه هضرتي كتبيني غتربحي مزيانه مزيانه معايا يلاه صباح الخير سيدي تعطلتي شوف ماش دايره معايا شي دابا هاك داكشي علاش وصيتك يلا صافي صافي سير واش معايا سير يلا وصار هاب انت ما يا عليت تلاميذ